أحسن الظن بالله. يقول سويت اللي علي والباقي على الله، يقولها وهو يرتجف. يقول النبي صلى الله عليه وسلم: والله لا يقضي الله للمؤمن قضاء إلا كان خيرا له، وليس ذلك إلا المؤمن، وأنت مؤمن فأحسن الظن برب استثناك واختصك، فلا تقلق، أحسن الظن بربك لتقبل وتتقدم، لتشجع ولا تجبن، لتقرر ولا تتردد. سلام خياتي، ان شاء الله كامل تكونوا بخير وعلى خير، وان شاء الله la vidéo تاع نهار اليوم تلقاكم كامل مهنيات. واش راكم الزينات؟ ان شاء الله كامل تكونوا بخير نتوما وعائلتكم وجملتكم. انا الحمد لله راني في نعمه، سؤال عليكم نتوما خياتي. مرحبا بكم معايا فيديو جديد، روتين، تحفيز، وصفه بزاف هايلة، ونجوزو وقت ونقصر مع خياتي. خياتي، la vidéo تاع نهار اليوم فيها ترتيب المطبخ. هنا نبدا لكم بالمشتريات. شريت هادو les boîtes اللي نحط فيهم الحبوب l'avitaillement تاعي. صراحة عندي عام شريت واحد les boîtes، راني بارطاجيتهم معكم في واحد la vidéo، جايين بالطول. انا البيفي ديالي راني حطيته فوق ال potager صغير بزاف، ما يرفدليش يعني les boîtes ولا، وهذوك les boîtes اللي كانوا عندي ما ساعدونيش، يعني ما يرفدوليش كمية كبيرة، وتاني ما يرفدوليش كامل l'avitaillement اللي عندي. وعجبوني تاني خياتي صراحة، شتو حنا نسا نموتو على الماعن، شفتهم في ال printemps عجبوني، و même الشكل تاعهم بزاف هايل. شريت منهم الكبار وشريت الصغار. الكبار يرفدوا normalement كيلو ونص، 2 كيلو، يرفدوا حتى 2 كيلو، وهادوك الصغار يرفدوا 500 غرام حتى الكيلو يرفدوا. غسلتهم bien خياتي بشوية l'eau de javel، رغيتهم، خليتهم يقطروا، قلت هكذا باش ينشفوا لي، من بعد نحط فيهم l'avitaillement ديالي. خياتي، انا حبيت ندير nettoyage الكوزينه، كوزينتي كبيرة ولازم لي نخربها، يعني لازم كل كوانه نطلع عليها، نقص واش نقص، الحاجة اللي ما نسحقهاش نرميها، نعاود نغسل كلش. وما قدرتش يعني نديرها صراحه، ما قدرتش نديرها في نهار كامل، parce que على بالي لو كان نبداها عفوا من الفجر ونكملها في المغرب، وعلى بالي موراها نقعد يومين 3 ايام وانا فراش. تسمى واش قلت؟ نلعب الحيله، كل خطره نقص حاجة حتى يبقاو لي غير الحيوط وحدهم، نعطيهم غسله بالطبع. بديت بهاد l'élément، هاد البيفي اللي جاي بالطول، رافد لي الماعن، منقص عليا الغبينه. وشحال تمنيت يا خياتي نزيد نشري بيفي واحد اخر، mais مازال ما كتبتش، و bien sûr كي راني رايحة نشريه راني رايحة نبارطاجي مع خياتي. هاد البيفي ما مسيتوش من قبل رمضان، من قبل رمضان، ال nettoyage تاع رمضان ما زدتش مسيتو، ما غسلتو، ما ستفتو، اما لا قلت نبدا به هو الاول. يعني كان مقلقني صراحه، فيه واحد les taches هكذايا شوية زيت. غسلته بالطبع، وكما تعرفوا هاد les immeubles يشموا ريحه الماء يتنفخوا، يعني ما لازم نكثروا لهم الماء. درت رغوه هكا خفيفة برك في هذاك الحبل، ودرت قطيرات تاع l'eau de javel بان وجهو هاد البيفي، ونعرفوا الحاجة البيضاء نديروا لها شوية l'eau de javel تبان. مسحتو تاني غير بالناشف باش ما نخسروش خياتي، انا نحب نحافظ على حاجتي، surtout دوكا كلش غلا، الوقت اللي رانا فيه كلش غالي، تسمى الحاجة كامل راهي عزيزه، نستحفظوا عليها على قد ما نقدروا. انا هاد l'élément عنده 6 سنين وهو عندي، مازالني محافظة عليه، وراه رافد لي من حاليا الغبينه. كان معايا في الدار الاولانيه، دار تاع الكرا، ودوكا كي رحلت ديتو معايا، راهو في 6 سنين هو ولاني معلقاتو فوق ال potager. تاني خياتي شريت هاد المنظم اللي لقيتو كي الحسنه، حطيت فيه الماعن، بان البيفي تاعي بان منظم بالطبع، وارتحت. نكتب عليكم والله يا خياتي غير ارتحت كي نقيتو، حسيت déjà الكوزينة تنقات ونحيت هم على قلبي. يعني هو الشغل ما يخلاش، نتبعو الشغل ما راهيش ريحه تفرى منين نوضو الصباح وحنا موراه، mais لازم ما نخليوش الحالة تتفاقم، خطره على خطره نفاقدو، surtout الكوزينه، الحاجة اللي طيب فيها الماكلة لازم تكون نقية. شوفوا خياتي كيفاش ستفتو ديك الراحه، شحال فرحت، عندي شحال وانا نقول دوك ندير nettoyage الكوزينة اليوم، غدوه لا لا، اما لكن لقيت هاد l'élément déjà حسيت بلي راني افونسيت فيها. من بعد خياتي هنا جزت للطراشن، هنا فيه زوج قجور، قجر راني مستفه فيه الطراشن، وانا راني نصور وراكم تشوفوا ولادي رايحين جايين الكوزينه، ماما عطينا نشربوا الماء، ماما عطينا ناكلو، وانا نقول لهم راني نصور، خلوني نكمل هاد la vidéo. المهم خياتي، même هذاك القجر نحيت كامل الطريشنات، كانوا كامل نقيين، غسلتو هكذا، فحفحتو باش نرجع طراشن ديالي على النقا. خياتي، حبيت نرحب مشتركات جدد اللي انضموا لي القناه. خياتي جدد اللي انضموا لي القناه، انا ما نقولكمش مشتركات، نقول لكم خيات، وانتم هما السند. مرحبا بكم، شرفتوني ونورتوني، ويعطيكم كامل الصحة على les commentaires الشابين اللي خليتوهم لي في les vidéos اللي فاتوا كي جهزت دار خويا وستفتها. نقولوا ان شاء الله ربي يهنيك. خياتي، صدقوني غير خدمت كلش من قلبي، وكل حاجة درتها يعني كيما راني نخدم انا في داري، كيما نحب الخير ليا نحب الخير للناس، وان شاء الله ربي يعطيني على حسب قلبي. احنا دائما نسبقوا النية الصادقة المخلصه، وكيما يقولوا خوك خوك هو السند ديالك. انا même يكون مشكل ولا نبقى واقفه، كما تعرفوا الاخت الكبيرة والاخت الوحيدة هي اللي تكون الام الثانية لخاوتها. ان شاء الله ربي يحفظه لي ويحفظ لي كامل خاوتي ويحفظ لكم ما عندكم، خاوتكم، وليداتكم والاهل تاعكم. هنا خياتي تاني شفتوا هاد القجر ال deuxième اللي فيه المغارف الفراشط. كنت دايرة واحد المنظم كان يا خياتي صغير يلعب لي على ال moral، كل ما نفتح هاد القجر نكرهو كي نشوفو، parce que كان مخرب والقجر تاعي صغير فيه واحد العرض تاع 26 سنتيمتر. باش لقيت هاد المنظم يعني صدقت لي هاد الخطره، شريت شحال من واحد نجي نحطو هنا في القجر ما يدخلش كبير، نولي نصدقو. من بعد هاد الخطرة جبتو خايفه، قلت معليش الا ما جانيش نصدقو خلاص. المهم انايا نسيي نحي هذيك الدودة اللي كيما يقولوا اللي كانت في راسي، نسيي وننظمو. اما لا صدق لي شحال فرحت كي دخل هذاك المنظم داخل القجر، سقمت فيه كامل الفراشط ديالي، هو تاني غسلته بالطبع كيما شفتو. من بعد جزت هاد القجر اللي فيه الطراشن، كيما شفتوني حطيت هاد الطواسيغي ولا هاد la nappe اللي جاية بزاف شابه هكا باش تكوفري لي القجور ديالي ما يتخسروش. شوفوا شحال شابه يا خياتي. هادو وشنو الحواشي تاع واحد الطواسيغي كان عندي شريته، هو في الوسط خسر لي، من بعد شفت la dentelle تاعو شابه بزاف، قطعته قلت نخبيه نلقاه في البيفيات، وصح خياتي لقيتو هكذا. نحط طاشن ديالي نستفهم كامل على نقا، مغسولين نقيين، وحطيتهم في القجر ديالهم كيما هما. والطابليه تاع الشغل تاني، même الطابليه تاع الشغل حطيتهم هنايا. شوفوا كيفاش جاو هايلين، déjà كي نشوفوا هكذا الصورة راهي راحة نفسية كبيره. من بعد خياتي غسلته من برا تاني هذاك l'élément كامل، كان شوية مسبك يعني ماشي حاجة، بصح مادام نقيته من الداخل باينة بلي راني رايحة نقية تاني من برا. حكيته هكذايا غير بالعقل باش ما نجرحوش، parce que كي هذاك الحبل فيه هذوك السنات كي نزير عليه genre يتجرح ويخلي les traces ديالو. جوزت عليه هكذا، ومن بعد هذيك الشيفونه دائما ندير فيها l'eau de javel، نجوز عليها بالطبع خرج يبري بان وجهه، والحمد لله نقصت حاجة من الكوزينه. وهنا خياتي حنبارطاجي معاكم la recette تاع الصابلي. هاد la recette مضمونه 1000% باذن الله، وانا نعتمدها منذ سنوات، عندي 10 سنين وانا ندير هاد la recette، هايلة وناجحة 100%. خياتي، واش درت هنا؟ درت 500 غرام تاع مارغرين، نتوما ديروا مارغرين اللي حبيتو، انا درت لابيل. واش يجي فيها؟ يجي فيها كاس sucre glace، حبه بيض درجه حرارة الغرفه. واش نديرو؟ هادو كامل نخدموهم بيدنا، اللي تحب ديرهم بال batteur دير بال batteur، واللي تحب هكا تخدمهم بيدها حتى ترجعهم une poudre ولا كريم، ترجعهم une crème عفوا. من بعد نضيفوا عليهم الكاس تاع مايزينا. خياتي، هاد الوصفة هايله، surtout اللي تحب دير كاطو في الدار، ما تحبش تشري تاع برا، وتوجدت في وقفه. انا درتها لوليداتي باش نشربوا بهم قهوه، قلت لازم نربروني بما انه الكاطو تاع العيد عنده شحال منين خلاص، يعني انا خبيت شوية في ال congélateur، جبدناه كونسوميناه، كي خلاص لي كامل قلت ولا غير ندير هكا حبيبات كاطو في الدار، ونولي كل سمانه ان شاء الله باذن الله ندير يا لو كان باسينه تاع les gâteaux secs، الصباح نشربوا بهم قهوة حليب. surtout انا خياتي نموت على القهوة تاع الصباح بحبيبه gâteau، surtout الا كانت كاطو تاع الدار ولا gâteau traditionnel، ما نحوس على حتى حاجة واحدة اخرى. من بعد خياتي تبعوني واش درنا. درنا 500 غرام تاع لابيل، حبه بيض، كاس sucre glace، نخدموهم باليد حتى يولوا une crème. من بعد نزيدو عليها كاس مايزينا. من بعد واش نديرو خياتي؟ الفارينه نديرو paquet complet، انا تعمدت ندير paquet، انا الكيل تاعي paquet. عندي فارينه هكذاك في une boîte، بصح لا لا، انا la recette راني شدتها. Paquet فرينه complet، ناقص الصبع واحد برك. ديروا ال paquet، خليو فيه غير شويه. راني وريت لكم شحال خليت. من بعد نلم العجينة ديالي ونطبع بالطابع اللي حبيتو. انا درت بهذا الطابع، يجو simples، يجو شابين، وتاني نفرح بهم وليداتي. الطابع كي يلصق ديروا له غير شوية فرينه، يعني راكم كامل تعرفوا. انا عطيت لكم برك هاد la recette هايله، مدتها لي وحده حبيبتي كانت تخدم معايا. من هاد المنبر نحييها بزاف. يعني دقت les sablés تاعها عجبوني، عندها 10 ans هاد الحكايه، دقتهم في العيد. من بعد قلت لها اعطيني la recette، عطات لي la recette، وليت نعتمد عليها غير هي، وجميع واحد ياكل les sablés عندي يقول لي اعطيني la recette. ناجحة 1,000,000% باذن الله، وتاني يجوكم طريين وخفاف. خياتي، نسيت ما قلت لكمش، درت مغرف صغيرة تاع la levure تاع الكاطو ومغرف كبيرة تاع la vanille، ما تنساوهمش. من بعد خليتهم طابوا لي هكذا، تحمروا لي غير من تحت ولاو dorés. خيرت انا نشبحهم هكا بشوية sucre glace من الفوق باش يولي الشكل تاعهم شباب. ولميتهم بالمعجون، يعني لصقتهم بالمعجون تاع المشماش. كانت عندي شوكولا، كانت عندي كريمة البندق، بصح انا حبيت نديرهم هكا بالمعجون تاع المشماش. Les sablés نموت عليهم بالمعجون تاع المشماش. شوفوا لي الشكل تاعهم، شوفوا لي كيفاش جاو هايلين خياتي. جاو طريين يقرمشوا، وان شاء الله تجربوا هاد الوصفة وتعطوني رايكم في les commentaires. راني متاكدة بلي راهي رايحة تعجبكم وتولوا تعتمدوا عليها كيما انا. عندي 10 سنين وانا نعتمد على هاد الوصفه. يعني صراحة خياتي، وليداتي شحال فرحوا بالكاطو هدايا، الحمد لله اللي فرحتهم، وان شاء الله ربي يعطينا صحيحتنا نبقاو دائما واقفين على وليداتنا. وانا خياتي حبيت ن partager معكم مشترياتي. اخي انا كي نشري حاجة لازم نوريها لخياتي، تعطوني رايكم الى مليحة الى لا لا. شريت شوية حوايج لوليداتي. وليدي الكبير حوايجو كامل صغارو عليه، الله يبارك، تما لازم نشريلو الحوايج. هو دائما نشريلو ليه الحوايج، وصغير مسكين نحقرو، نشريلو غير حاجة فال parce que يلبس حوايج تاع خوه يبقاو هكذاك جدد يلبسهم. شريت هاد les ensembles. الاولاني normalement 180، راكم شفتوا ال prix وجاز لي ال prix لوبيتو. هذا ال deuxième تاني بزاف شباب تاع الصيف، هذا يدير 185، même القماش تاعو tissu هايل qualité. نحب نلبس لهم انا حاجة تكون qualité، tissu تاعها شباب، surtout في الصيف باش حاشاكم يشرب هذاك العرق. كيما تعرفوا الدراري كيكونوا يلعبوا ويجريو ويتحركوا يعرقوا بزاف. شريت له تاني هاد l'ensemble الخفيف، هذا يدير 175,000. راني وريت لكم les prix كامل. هادو شريتهم Printemps. البنات، ال Printemps حوايجهم هايلين qualité، انا نحب نشريه من التم، يعني ما راهي لا دعاية لا اشهار، بصح حوايج وليداتي كامل نشريهم من التم parce que تعجبني ال qualité تاع ال tissu. شريت له تاني هاد l'ensemble اللي جاي في ال bleu، يعني كامل les couleurs باردين تاع الصيف، وكاين بزاف le choix، كاين les modèles، surtout الا رحتو ال Printemps تاع البليده. هذا يدير 189. قلت هذا بالك نلبسه له في العيد الكبير الا بقينا ملحيين، مازال ما décidé تش. عنده حوايج من العام اللي فات جبتهم له عمتو، مازال ما لبسهمش. تاني خياتي هاد l'ensemble شريتو لهداك الصغير الستوت ديالي، شريت له هاد l'ensemble فال غاضني، قلت خوه شريت له هو ما نشريلوش. هذا شريته 110,000. تاني هايل هاد الموديل، عجبني بزاف، les couleurs باردين تاع الصيف، ملاح للصيف. ودراري صغار راكم تعرفوا لازم كل عام نشرلهم الحوايج parce que يكبروا معاهم. ان شاء الله ربي يكبرهم على الدين والطاعة مع وليداتكم ان شاء الله كامل. خياتي، شريت هاد la robe اللي جاية خفيفة البنات، هادي شريتها 149,000، قماشها شحال حنين وبارد، هادي تاع الصيف تاع اوت. هادي خياتي شريت وحده قلت نلبسها في الدار. وتاني شريت هاد البونطالون، كل ما نروح نقول نشري هاد السروال به بواحد ال bustier دايرينو روج، شحال الشباب كانوا ملبسينو للمالكي، عجبني. يعني كل ما نروح، رحت واحد ال quatre fois، نقول نشري ما نشريش نشري، قلت هاد الخطرة والله غنده ما خليه في قلبي، هي الدنيا موت موت، خليه نشريه نلبسو نتمتع به. البنطالون جاي زولو، قماشو بارد بزاف، وهذاك ال bustier تاني شباب جاي قطينه. وشريت هاد la robe الخفيفة مقطنه تاني، شحال حنينه البنات. هادية normalement même هي شريتها 149,000، قلت نبدل بهم في الدار. شريت تاني شوية cosmétique، شريت حبل لوليداتي، coton-tige، شريت هذا le baume à lèvres، قلت نديرو في الدار مع الصباح نديرو باش ما نبقاش هكداك صفرا. وشريت تاني dentifrice، gel douche ليا والمولا بيتي. خياتي، هذا gel douche ماليزيا. ريحته هبال. هو صح شوية غالي 65,000، هما مشتريات واحد الريحة كي تكونوا دوشوا ريحه الانوثة تخرج من la douche. هذه اول مرة جربته وعجبني بزاف. انا لحقنا لنهاية la vidéo، ما بقى ليا après غير تهلاو لي في روحكم، نتلاقاو في فيديو اخر ان شاء الله. وتاني خياتي اللي اول مرة تشوف la chaîne ديالي ويتعجبها قناتي ويعجبوها les routines تاعي، نقول لك اختي مرحبا بك، انضمي العائلة ديالي وانضمي لخياتي المشتركات كامل. سلام خياتي.